السلام عليكم. هذا طفل عنده شخير ويفتح فمه، وعنده مشاكل ضعف في التركيز وتشتت في الحركة وفرط حركة. يعني القصة بتتكلم. هذا الطفل بيقول أنا عندي اختناقات تنفسية في النوم، السبب فيها هو اللحمية طبعا. هذا الطفل عشان يرتاح وتتحسن أعراضه وتتحسن حياته، يتحسن نومه، تتحسن جودة الحياة، تقل فرط الحركة، تشتت الانتباه يروح، أنصح الأم بعمل أشعة للحمية ومراجعة طبيب أنف وأذن وحنجرة يقيم الوضع. صدقوني إذا شلنا اللحمية لهذا الطفل حتتغير حياته 180 درجة. تشتت الانتباه يروح، فرط الحركة يروح، نومه يزين، صحته تكون زينة، ومن زان نومه زان يومه. سلام.